رجع أيلول بكل تفاصيله الصغيرة، في شي من الحب، بداية أمل، وأول ريحة الشتاء وريحة الحنين. أيلول دائما بذكرك إنه مع كل نهاية قصة بحياتك في بداية جديدة. مع كل ورقة شجر توقع مع قصة من حياتك، ومع كل تنهيدة، ومع كل قصة وجع، ومع كل إحساس ببرد أيلول تتذكر إنه هلأ صار وقت تبلش من جديد، وقت تعيش حياة جديدة